في الزمن ده احنا بقينا قاسيين جدا على بعض، بعيدا حتى عن مشاعر الحب ومشاعر العاطفه. احنا بقى عندنا قسوه عجيبه. بحس ان احنا في الزمان ده يعني ما بقاش في رحمه في التعامل ما بيننا وبين بعض، وبقى عندنا ميل غريب لافتراض ان الشخص اللي بيحاول يكون كويس هو شخص منافق. وبقى عندنا ميل غريب ان احنا لما حد بيموت احنا بنحب نهاجم الشخص اللي مات، لان الشخص اللي مات ما عندهوش فرصة ان هو يرد على الاتهامات اللي احنا وجهناها ليه، فبنتكلم براحتنا ومحدش هيقدر ان هو يحاسبنا ولا حد هيقول لنا انتوا بتعملوا ايه او ما بتعملوش ايه.